في وقت الكل سايبك وانت ساكت، ساكت على اللي وجعك، ساكت على خيباتك، ساكت حتى على أملك اللي بيضعف. ربنا شايفك، عارف كل اللي جواك، عارف اللي ما تكلمتش عنه، عارف الدعوة اللي ما قدرتش تنطقها، شايف دمعتك اللي نزلت في نص الليل ومحدش حس بيها. الحزن مهما طال ملوش عمر مفتوح، كل هم وراه فرج، كل ضيق وراه رزق. بس محتاج تصبر شوية وتصدق إن اللي ربنا كاتبه ليك أحسن من اللي كنت بتجري وراه. أوقات بتحس إنك وصلت للنهاية، ولا أمل ولا مخرج، كل الأبواب مقفولة. بس هي دي اللحظة اللي بيبدأ منها النور، اللي بيطلع من وسط السواد بيكون أنقى نور وأقوى فرج. في لحظة صدق وانت بتتكلم مع ربك بتكون كل حاجة مختلفة. الدعوة اللي بتطلع من قلب موجوع بتوصل أسرع مما تتخيل، وحتى لو ما تحققتش بسرعة بتتحوش لك لوقت أعظم، وقت هتحتاج فيه الفرج أكتر من دلوقتي. اللي انت فيه مش هيفضل كده، حتى لو طول، حتى لو وجعك. بس مفيش ألم دايم، وكل وجع في حياتك فيه حكمة وفيه ترتيب إلهي يمكن مش باين دلوقتي، بس هتفهمه بعدين وتقول كان خير من ربنا. الفرح اللي جاي ليك مش عادي، مش تقليدي، ده فرح متخبي بعد صبرك، فرح متشال مخصوص ليك علشان يجي في الوقت اللي فعلا محتاجه فيه. فرح يغير مزاجك، حياتك، ونظرتك لكل حاجة. الناس كلها ممكن تسيبك، الأبواب كلها ممكن تتقفل، لكن في باب واحد ما بيتقفلش، باب الأمل، باب الرجاء، باب الثقة إنك مش لوحدك، حتى لو ملكش غيرك يكفيك. اللي انت شايفه نهاية هو بداية. ربنا ما بيقفلش صفحة إلا لو بيفتح بعدها صفحة أنظف وأهدى وأرحم. في لحظة ربنا هيقلب حالك من ضيق لاتساع، من وحدة لونس، من حزن لفرح، من سؤال لإجابة ما كنتش تحلم بيها. اللحظة دي مش شرط تيجي وانت مستعد، ممكن تيجي وانت في قاع التعب، بس هتحس بيها. هتحس ان في الدفء دخل قلبك، وإن الحمل اللي كان على صدرك اتشال، كأنك خفيت فجأة، كأنك أخيرا تنفست. ما تستبعدش الخير، حتى لو كل حاجة حواليك بتقول مفيش أمل. هو قادر يبدل، يغير، يخلق سبب من لا سبب، ويبهرك بحكمة الوقت اللي اختاره ليك. أوقات بتحس إن الدنيا كلها قلبت، ناس بتبعد، أبواب بتتقفل، أحلام بتنهار، وانت مش فاهم ليه ربنا شايفك ساكت كده وسايبك تتوجع. بس الحقيقة ان ده مش ترك، ده ترتيب. في حاجات لازم تتكسر علشان تتبني صح، في ناس لازم تمشي علشان ربنا يدخل بدلهم ناس أنظف وأنقى، في أبواب لازم تتقفل علشان تسيب لك الطريق لباب أعظم ما كانش هيبان غير بعد ما الكل يختفي. وكل ده بيحصل وانت مش فاهم، بس لما تعدي من المرحلة دي وتبص وراك هتعرف إن ربك ما سابكش، ده كان بيجهز لك وبيطهر طريقك وبيخليك أقوى من غير ما تحس. يمكن تكون حاسس إنك فقدت نفسك، حاسس إن قلبك اتكسر لدرجة إنك مش عارف ترجعه زي ما كان، بس انت مش مكسور، انت بتتبني من جديد. القلب اللي اتكسر هو اللي بقى يعرف يحس ويقدر ويختار بحكمة، ويفهم إن الوجع مش ضعف، الوجع شفا. مفيش وجع بيعدي من غير ما يعلم، وكل دمعة نزلت زرعت فيك نور، نور هتشوفه بعدين لما الدنيا تنور فجأة من غير مقدمات. ساعتها هتبتسم وهتقول الحمد لله إن كل ده حصل. طول ما انت بتقاوم، بتتعب، بتحاول تسيطر وتنهار،
بتشد وتتكسر، بس أول ما تسيبها على الله، أول ما تقول من قلبك أنا سلمت أمري كله ليك يا رب، ساعتها بتحصل المعجزة. المواقف اللي كانت مربكة بتترتب، والقلوب اللي كانت تقيلة بتهدى، والصراعات اللي جواك تتحول لسكينة من غير ما تعمل أي حاجة غير إنك سبتها للي يقدر كل حاجة. أحيانا المعجزة مش في التغيير اللي بيحصل براك، المعجزة الحقيقية بتحصل جواك لما تبطل تقاوم وتبدأ تقبل وتقول أنا راضي حتى وأنا مش فاهم. مش دايما الاستجابة بتكون زي ما تتوقع، ومش لازم تشوف علامة كبيرة علشان تصدق إن ربنا بيستجيب. أحيانا الاستجابة بتحصل في صمت وإنت مش واخد بالك، لما تلاقي قلبك هدى فجأة، لما اتقفلت في وشك أبواب وبعدها نورت لك طريق واحد بس، لما شخص معين يختفي من حياتك بدون سبب، لما حلم قديم ينطفي ويطلع بداله حلم تاني أنضج وأنسب لك. كل دي مش صدفة، دي علامات. ربك بيرتبك على مهله، وبيغيرك على روحه، وبيوصلك لما هو شايفه الأصلح، حتى لو انت لسه مش فاهم ده كله. والمفاجأة هتفهم، بس بعدين لما تتكشف لك الحكمة، ووقتها هتبكي، مش من الحزن لكن من الانبهار. ازاي كنت فاكر ان ربنا سايبني؟ في لحظة ومن غير ما تكون متوقع هيتفتح لك باب رزق، باب راحة، باب رضا، باب كان مقفول قدامك سنين وفجأة تلاقيه اتفتح كأن مفيش حاجة كانت بتمنعه. والباب ده مش بس هيتفتح، ده مش هيتقفل تاني. عارف ليه؟ علشان انت صبرت، علشان ما غيرتش قلبك حتى وانت موجوع، علشان قلت الحمد لله وانت متكسر. ربك شايف كل خطوة، وكل دمعة خبتها، وكل يا رب قلتها وانت بتنهار. الباب اللي جاي مش مجرد تعويض، ده انتصار وإجابة وحضن من ربنا بيقولك أنا سمعتك من أول مرة، بس كنت بجهز لك أجمل مما كنت تتخيل.